الباقي، فنانة تشكيلية وأستاذ مساعد بكلية فنون جميلة قسم التصوير. تعتبر بدايتي مع الفن ده من وأنا عندي مثلا 5 سنين. ده نتيجة إن والدتي كانت مخرجة عرايس، وكان عندنا أوضة في البيت عبارة عن الأتيليه بتاعها، فكنا ندخل نتفرج على ماما وهي بترسم وبتعمل الشخصيات وبتصمم العرايس واحنا صغيرين. بالإضافة إن والدي شاعر سمير عبد الباقي ده كان بيحكي لي قصص يعني اللي هو بيكتبها للأطفال وأنا أقعد أرسمها. وكان أول كتاب ليا وأنا عندي 7 سنين. بابا عمل لي مفاجأة ولم كل الرسومات بتاعتي وطبع كتاب اسمه رسالة إلى الشمس، ونزل وأنا عندي 7 سنين. فاتربيت في بيت يعني بيقدر الفن. يعني ماما نجلاء رأفت كانت تاخدني معاها المسرحيات وهي بتخرج وهي بتصمم الديكور، فتعودت على الألوان والإضاءات، وإن أنا أشوف إزاي العمل بيبدأ من الورق لغاية ما يبقى عمل متكامل. ماما خريجة فنون جميلة، فكان طول الوقت أنا نفسي أدرس اللي ماما درسته. فبعد ثانوية عامة جبت مجموع كبير، فبدأ بقى الأصحاب والصديقات يقولوا لي لا خسارة ما تخشيش فنون جميلة، بس أنا كنت عارفة هدفي فدخلت فنون جميلة. وفي البداية كنت بميل لقسم جرافيك، بس لما قعدت فيه شوية ما كملتش، نقلت قسم تصوير. وكنت بنحت برضو، كنت بروح بعد الظهر قسم نحت أحاول أنحت. كنت بحاول أجمع بين ال3 أقسام بتوع كلية فنون جميلة. الدراسة فنون جميلة ممتعة جدا، ان انت بتشوفي كل حاجة حواليكي، هي جو اكتر من انك بتاخدي معلومة يعني مؤكدة. فكانت فعلا بداية ان انا احط نفسي بقى في بداية الفن. يعني اول ما يعني دخلت الكلية اتقابلت مع دكتور وشاح الله يرحمه، ده فنان عظيم جدا. كنت دايما اقعد اتناقش معاه واقول له انا عامله زي السفنجه، عايزه اخد كل حاجه، ليه هم حاطيننا في اقسام؟ يعني قسم ده غير ده غير ده، انا عايزه اعمل كل حاجه. وكنت فعلا بحاول ان انا اعمل ده، يعني شويه اعمل حفر وشويه اعمل نحت وشويه اعمل تصوير. ده خلاني الافكار كتير في دماغي. بدأ التحرر من مشروع التخرج. كنت بنزل ارسم في الاحياء الشعبيه وفي القلعه وفي الحسين. لفت نظري مثلا الحمام الشعبي، ان هو مازال موجود والناس لسه بتروح وكده، فعملت المشروع التخرج بتاعي عن الحمامات الشعبيه. بدأت عملت مساحه ضخمه جدا 4 متر في 2 متر، وكان يعني زي تحدي كبير. ده خلاني اتحرر في الخامه، ان انا عايزه مثلا اعمل القدم بتاع الحيطان، ان انا عايزه ادي وفي نفس الوقت حداثه، ان انا بعمل موديل حديث في جو قديم. بعد كده طبعا بعد الماجستير والدكتوراه بدأ الواحد يفكر ليه بيرسم او ليه بيعمل تصوير، او ايه الغرض من اللوحة. فمش الغرض من اللوحة انا بعمل لوحة جميلة، لا، انا بعمل حاجة، بوصل فكرة، بوصل يعني احنا الدكتوراه بتاعتنا عبارة اسمها فلسفة التصوير، فانا عايزة اوصل فلسفة ما من داخل اللوحة. فبدأت التجارب، يعني بدأت ان انا مثلا مرة يلفت نظري تكوينات الجهنمية في كل حتة في مصر، ودايما بفكر في مصر، يعني دايما بدور على حاجة تربطني بجذوري. فبدأت عملت معرض اسمه جهنميات، أخدت التكوينات بتاعت الجهنمية وألوانها، بس اتحررت من تكوينات الطبيعية. بدأت أحطها في أشكال هندسية، في أشكال، في دايرة، في مربع، في مثلث، أستخدم تكنيك مرة تهشير، على مرة ستانسل، على يعني كنت بجرب كل التكنيكات. ده برضو اداني جرأة. وبعد كده بدأت أشتغل ديجيتال آرت، يعني بدأت أعمل مثلا بينتينج بس يعني ديجيتال، وبدأت بعد كده أشتغل عليه تاني بينتينج. يعني بدأت ده برضو اداني جزء من التحرر، ان انا اقدر استخدم كذا اسلوب في لوحه، وفي نفس الوقت هي تصوير في النهايه. يعني لما بشتغل عليها تاني بالاويل او بالمواد بتاعه تصوير الاكريليك، دي بتتحول تاني للوحه بعد ما كانت مجرد طبعه او مجرد انها ديجيتال. بعد كده الفكره الاخيره اللي هي جات لي في المعرض اللي ان شاء الله قريب،
ان هي رجعت للقدم اكتر. قعدت ادور في المصري القديم كتير قوي، وعملت ابحاث عن الفن المصري القديم. فحبيت ارجع ان احنا اصل التصوير اصلا، يعني لو حتى الفيوم وجوه الفيوم تعتبر بدايات التصوير، ان ازاي هما بدأوا يخلطوا الاكاسيد اللونية والبيجمنت والبودرة بشمع العسل، خامات طبيعية جدا، الاحجار وشمع العسل، وادوها استدامة موجودة لغاية دلوقتي. يعني قبل حتى ما يبدأوا يكتشفوا ان هم يضيفوا الزيوت للبودرة عشان تبقى خامات زيتية، يعني اللي هي الألوان الزيتية. فقلت لا، لازم ادور واشتغل في التكنيك ده لغايه ما اوصل لحاجه برضو بفكر حداثي، فكر معاصر، يعني باخد القديم وبحطه في فكر جديد. وكانت اللوحات كلها من وحي بحيره الفيوم، يعني قضيت فتره كبيره جنب بحيره الفيوم، وبدات احس ازاي الالوان بتتغير والاشكال وعملت المعرض كله عباره عن لوحات من وحي الفيوم، لكن باستخدام اسلوب الانكوستيك اللي هو شمع العسل والنار والحراره. هو طبعا في الوقت الحالي احنا الدنيا ما اتفتحت بالنسبه لنا جامد جدا، غير لما كنت مثلا طالبه او قبل حتى 10 سنين. كنا عشان نلاقي لوحة أو كتاب أو نزور متحف بنعاني، عشان طبعا صعب ان انت تسافري فرنسا أو تسافري أمريكا أو كذا عشان تشوفي أعمال العالم. النت ساعد كتير قوي ان انت بدأت تخش على المتاحف تشوفي الفنانين وتطورهم. ده ادانا سهولة في ان انت توصلي للفكر اللي انت عاوزاه، وانك انت تاخدي من هنا ومن هنا ومن هنا وتكوني شخصيتك الخاصة. طبعا عرضت بره، عرضت في ايطاليا، وكنت كوميسير في مهرجان البحر المتوسط، وعرضت برضو في الكويت، وعرضت برضو في روسيا. يعني ده برضو ادى الواحد احتكاك حلو بالعالم الفن الكبير. ولازم نعتبر ان الفن لغة العالم، ما هواش لغة خاصة، وبالعكس كل ما كان الفن قريب لشخصيتك كل ما وصل ما يبقاش استنساخ لحد تاني. وكل الفنانين بيستفيدوا من بعض، لكن الفكرة ازاي تستقل بشخصيتك في الفن بحيث ان لوحتك تبقى بصمة خاصة. طبعا مصر غنية جدا بكل الموضوعات وبكل الأفكار، فدايما أنا بحطها يعني في تفكيري بدون قصد، هي بتطلع بدون قصد. يعني دايما يلفت نظري الحاجة اللي فيها مصرية، مثلا زي الهيش. مثلا الهيش ده نبات بتلاقيه في الطرق، بتلاقيه حوالين الترع، بتلاقيه حوالين البحيرات، موجود في كل مصر. فبدأت أراقبه مثلا ازاي ألوانه بتتغير، ازاي شكله بيتغير مع المواسم. فجأة تظهر له زهرة جميلة جدا مبهجة لونها أبيض شاهق، فجأة يبقى عود ناشف. بدأت يعني أخده كموضوع دراسي، وعملت بيه معرض كبير اسمه غاب الريح. وخرجت عن الواقع ان انا لعبت بالالوان والايقاع والشكل، وخرجت من حاجة مصرية بنشوفها كل يوم لحاجة جديدة ممكن إن تستغربي انها موجودة. يعني ممكن تلاقي برضو مصريتي في الانكوستيك زي ما اتكلمت، ان هو الخامة مصرية اصيلة. ممكن تلاقيها في الموديل، انا بشتغل موديل كتير قوي، المرأة المصرية شغلاني. عملت سلسلة اسمها لا أريد أن أسمع، لا أريد أن أتكلم، لا أريد أن أرى. برضو مرأة موجودة في محيط قريب للمحيط العربي بتاعنا، وإن هي رافضة تسمع ورافضة تتكلم، نوع من الرفض للقيود المستمرة اللي هي دايما بترجع المرأة لورا مش بتدفعها لقدام. وفي كذا لوحة تانية استخدمت المرأة لوحدها، سواء مثلا في مرحلة انتظار، في مرحلة ترقب، في مرحلة صراع داخلي. في برضو مجموعة لوحات عملتها عن مرضى السرطان، دي عن تجربة يعني أمرت بيها، عن ازاي ان بقى العلاج بيسحب الروح مش بيضيف له.
يعني فبرضو دي كانت تجربة وغيرها.